طبعا الان الابطال اكتشفوا انه احد الدواعش مختفي او يعني مختبئ بهذا المكان، بهذا المنزل. راح نكون وياهم ونلاحظ شلون يسيطرون عليه وشلون يتعاملون وياه. هذا الداعشي اللي سيطروا عليه الابطال وقتلوه بعد ان حاول انه يستهدفهم بهذه الرمانه، طبعا هذه رمانته.